فنيا، غيب الموت النجم فادي إبراهيم بعد صراع مع تداعيات مرض السكري. ويقام قداس عن راحة نفسه الخميس المقبل في وسط بيروت. فادي إبراهيم حكاية نجم في الدراما والمسرح والسينما، حكاية لن تنتهي بغيابه. صدقني يا عم خليل، أنا مستعد أن أتخلى عن كل شيء من أجلها. إذا يئست هذا ما سأفعله. هذه المرة لم يقوى فادي إبراهيم على العاصفة التي هبت عليه، فغلبه المرض في يوم ميلاده وفارق الحياة عن 68 عاما. إيه، ما رأيك؟ شو عم تتشاطر علي بشوية علم حفظوك إياه بالمدرسة؟ يما كل ما دق الكوز بالجرة بدك تحسسيني إنك متعلمة أكثر مني. هو الذي دخل كل بيت في لبنان في العام 1995. يومها كانت الدراما اللبنانية خارجة من زمن الحرب، فسجل في تاريخ التلفزيون دورا من ذهب بمشاركة رولا حميدي في مسلسل العاصفة تهب مرتين. هنا مرتي نص ميتي، تعرفي ليش؟ من ممثل إلى نجم عربي ارتفع اسم فادي إبراهيم ليشارك في عدد كبير من الأعمال التلفزيونية اللبنانية والمصرية والعربية المشتركة حتى آخر أيام حياته، وكان لل LBCI نصيب كبير منها. بحبك يا ابني، بحبك. روق واقعد. ما بدي اقعد. لم يكن نجم تلفزيوني، سجل اسمه في أوراق السينما العربية. أنا ما رضيتش أستدعيك، جيت لك بود. والمسرح الكوميدي. بدي أوضة تانية من 4 ل 7. شيء له علاقة بالمدام؟ شيء ما لازم المدام يكون له علاقة فيه. كان مصرا على أن يترك بصمة في الحياة. إذا بقيت عندك حظ 50-60% إنك تبقى عايش. مش كل العساكر بيموتوا بالحرب. يوم رفع اللبنانيون الصوت كان واحدا ممن قرروا المشاركة. لو كنا واعيين على اللي عم بيصير بمطرح معين كنا شوي أنقذنا مجتمعاتنا من الانجراف بالتيارات اللي جرفت البلد وأخلاق البلد وجرفت وجودنا حتى في العالم. جاي لأول مرة بحياتي حاسس إنه لازم شارك على الأقل سياسيا بالبلد. اسمي مش نازل، يبدو إنه الفنان مش بس بالمجال الفني لا يعتبر في هذا البلد، يبدو إنه كمان حقوقه كمواطن ما رايحة. نهاية 2023 وبداية 2024 مر إبراهيم بأزمة صحية صعبة تسببت بتوقف إحدى كليتيه عن العمل وبتر ساقه وعدد من أصابعه بسبب إصابته بمرض السكري. خرج من المستشفى ليعود إليها الجمعة بوضع صعب، حيث نقل إلى العناية المركزة وهناك غادر الحياة. هيدا آخر صوت رح أسمعه. كان يقول في كل مرة: انتظروني بأعمال جديدة. رحل فادي إبراهيم، لكن ستكون له إطلالة أخيرة في مسلسل سر وقدر الذي ستعرضه LBCI والذي صور مشاهده قبل مرضه. بتخبيهم تحت تاسع أرض، ما بدي حدا يعرف فيهم إلا إذا أنا بطلت بهالدنيا. I've lived a life that's full. I traveled each and every highway and more, much more than this. I did it.